قبل ما نبدأ، لو لسه جديد هنا ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك كل القصص اللي ممكن تغير نظرتك للحياة. لو بتحب المحتوى اللي بيحفزك وبيفكرك انك تقدر تبدأ من الصفر وتوصل، فانت في المكان الصح. النهاردة هتحضر معايا واحدة من اقوى القصص اللي ممكن تسمعها. مش قصة بطل خارق ولا حد جاله الحظ على طبق من ذهب، دي قصة شاب عادي جدا شبهك وشبهي، بس كان عنده قرار واحد غير كل حاجة. مش هعيش حياة عادية. يلا بينا نبدأ. سليم، الشاب اللي ما استسلمش. في شارع ضيق من شوارع حي شعبي كان في بيت صغير جدا مبني من الطوب الأحمر وسقفه صفيح بيصوت كل مرة المطر ينزل فيها. في البيت ده اتربى سليم، شاب بسيط ما كانش عنده لا غرفته الخاصة ولا حتى مكتب يذاكر عليه، بس كان عنده حلم من أول ما بدأ يفهم الدنيا وهو شايف إن كل اللي حواليه استسلموا. أبوه بيصحى يشتغل شغلانته الصعبة ويرجع مهدود، أمه طول اليوم بتلف عشان تلحق تطبخ وتنظف وتوفر من القليل، وهو كان شايف كل ده وبيقول لنفسه أنا مش هكمل على نفس الطريق، أنا هغير حياتي. كل يوم كان بيسمع نفس الجملة: عيش الواقع، ما تحلمش كتير. بس الغريب هو عمره ما سمع الكلام ده. كان بيشوف الحلم قدامه زي صورة واضحة رغم إن الناس حواليه كلهم عايشين في ضباب. في المدرسة ما كانش من الأوائل ولا كان عنده مدرسين بيشجعوه، لكن كان بيرجع البيت يفتح موبايله القديم ويدور على فيديوهات تعليم، تطوير، أفكار، بيزنس، تسويق، برمجة، لغة، أي حاجة ممكن تفيده. وكان يقول أنا بتعلم حتى لو محدش شايف. اشتغل في محل بعد المدرسة بياخد أجرة بسيطة، وفي يوم جات له فكرة مشروع على الإنترنت. حاول يبدأ بس فشل، بدأ تاني وبرضه فشل. الناس ضحكت وقالوا له كفاية خيال، اشتغل أي شغلانة وخلاص. لكن جوه دماغه في صوت واحد كان بيقول له كمل، متوقفش حتى لو محدش مصدقك. مرت عليه أيام صعبة جدا، نام كتير من غير عشاء، باع حاجات كان بيحبها بس عمره ما باع حلمه. وفي يوم جات اللحظة، المشروع اشتغل، المبيعات بدأت تيجي، الحساب البنكي اتحرك، والأهم الثقة في نفسه رجعت. سليم النهاردة بقى عنده شركته وعنده ناس شغالة معاه وبيعمل فيديوهات بيحكي فيها حكايته، وكل مرة بيقول جملة واحدة: لو أنا قدرت فأنت كمان تقدر. لو وصلت لحد هنا فأنت مش شخص عادي، أنت لسه جواك نار، لسه بتدور على فرصة أو على سبب يخليك تبدأ. والخبر الحلو، مش لازم يكون عندك كل الإمكانيات ولا لازم تكون في أحسن ظروف. كل اللي محتاجه قرار تبدأ، وقرار ما توقفش. كل يوم بتعدي عليك هو لبنة في طريقك، يا إما تحطها يا إما تسيبها وتندم بعدين. ابدأ صغير، افشل، اتعلم وارجع تاني. المهم ما تستسلمش. لو القصة لمستك شاركها مع حد محتاج يسمعها، واكتب لنا في التعليقات ايه حلمك اللي لسه بتجري وراه. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس، لأن عندنا لسه قصص تانية هتفتح لك طريق جديد. سلام.